اللي ما تحوش على les tartelettes وبنة les tartelettes تاع المحلات. اليوم جبت لكم السر تاعهم وبنتهم الهايله. صدقوني واحد المكون يديروه لهم بزاف بنين، هي كل tartelette وبنتها، بصح هذا واو. نبداو بسم الله. عندي فرينه، عندي 200 غرام فرينه وعندي 70 غرام مارغرين بحرارة المطبخ. هنايا نخدموها، تحبوا تخدموها في pétrin ولا تحبوا تخدموها بيديكم. انا كعادة تقليلا نخدمها غير بيدي، يعني ماش حنزيد اكثر. الا سمعتوا الحس تاع البنات راهم يدربكوا برا، ما باليش عليها معرسين. اليوم نخدمهم، المهم نخدمهم بيدي كيما هكا، نحكهم مليح حتى يولوا مرملين كيما هادي كيما راكم تشوفوا. ما تنساوش رشه الملح، راني نسيت باش نقولها لكم. هنايا نجيب السكر ونجيب la vanille. La vanille عندي 70 غرام sucre glace. ما تنساوش تغربلوه هناكم، انا ما غربلتوش نسيتو حتى لقيتو حبوب هكا شغل مكور مكور. هيا دخلوه مليح كيما خدمنا في الاول. هنا عندي 60 غرام بيض، يعني جاتني واحد الحبة، حبه كاملة وواحد شوية على حسب البيض اللي كان عندكم كبير ولا صغير. نجمعوا العجينة تاعنا بالبيض كيما راكم تشوفوا، غير بصبعتينا ما نعجنوهاش، وتكون العجينة تاعنا واجدة. هنا ما تخافوهاش الا شفتوها طرية بزاف، هي ماهيش طرية، هذا هما مقادير مضبوطة. كي تدخل للفريجيدير تحكم روحها. هنايا نحطها فوق طاولة العمل اللي راح نخدموا بها، وندير لها هاد الطريقة باش نمشيها مليح، نمشي لها المارغرين وكامل العجينة تاعي تجي. تخافوهاش ماهيش تتعجن ولا، غير نمشيها برك هذيك. وبحرارة اليد كيما هكا المارغرين تدخل مليح. وهنا بهاد الطريقة نديرها 3 خطرات ولا، وندخلها نغلفها مليح وندخلها الفريجيدير تريح نص ساعة حتى ساعة، نتوما والوقت اللي عندكم. المهم غلف. في الوقت اللي راهي تريح العجينة تاعنا، هنايا نجيبو نصنعو la crème pâtissière تاعنا. هذا هو المكون اللي بزاف يعطينا بنه les tartelettes تاعنا، بزاف هايل. عندي 130 غرام فواكه مهروسه هنايا، تتباع واجدة، تتباع بالميزان. عندي 125 غرام حليب، شتو كيلت غير بديك الباطه باش ما نوسخش الماعين. عندي 125 غرام حليب، عندي بيضة، عندي رشه ملح، عندي 65 غرام سكر عادي، وعندي 30 غرام مايزينا. المقادير كامل تلقاوهم في صندوق الوصف. هاد الفواكه انا من النوع اللي ما نحبش كي نكون ناكل ما نحبش هذوك الفواكه كي يكونوا في نستبنهم هكا، ما نحبهمش. نتوما ديروها directe طيب، انا على جالهم جيت نرحيها باش ما نحسهمش في فمي هكا كي نكون ناكل. نتوما خلوهم كل واحد واش يحب، تحبي ترحيهم تحبي تخليهم. المهم بعد ما رحيتهم حطيتهم فوق النار، عقدت la crème تاعي. كي كملنا درت لها 30 غرام مارغرين. بعد ما نديرو لها مارغرين، تحبوا تجيبوا ال bras mixeur وتبداو تخلطوا فيها ثاني، ولا انا باش جبت bras mixeur باش دوك les fruits يزيدوا يترحاو مليح. نتوما ديروا لها غير بال batteur ولا في ال pétrin بالكا هذاك وصاي. هنا نغطيها بال papier film، لازم يكون لامسها مليح، ونجيب ونحطها في الفريجيدير، ونجيب les moules تاعي ونجيب العجينة تاعي ونوجدوا العجينة في les moules. نحلو العجينة تاعنا بالاستعانه بالفرينه كيما راكم تشوفوا. هنا كاين اللي يحبها رقيقه، كاين اللي يحبها خشينه، كيما تحبوا ديروها. انا نحبها متوسطه، يعني انا نحب كي ناكل les tartelettes نحب نحس بالعجينه، هذا هو، نحب نحس بالعجينه اكثر من la crème. ما على باليش على كل واحد وذوقو، mais نتوما تحبوا تخلوها خشينه ولا متوسطه عادي. هنايا بعد ما راكم تشوفوا نحطها فوق في السنيوه كيما راكم تشوفوا، درت لها papier cuisson، نحطها بهذه الطريقة. كاين اللي يبغي يخدم بهذه الطريقة، كاين اللي يبغي يخدم direct في ال moule. اللي يستعمل ال moule عادي ماشي هاد les cercles هادو. هنا نجيب باش نقطع شرائط باش نخدم les tartelettes تاوعي ونعدلهم مليح قبل ما نطيبهم. وفي هذا الوقت هنايا راني مسخنه الفرن تاعي على 170 درجه. انا شوية حرقتهم لي للكوشه، خاطر الكوشة تاعي فاسدة، طيب لي من جيه من جيه. المهم من جي نطيب الكاطو الا هبلتني من راسي، طيب غير الكسرة ولا البيتزا هادوك تفرحك فيهم، بصح الكاطو لا لا. انا ما عجبتنيش. فرن السعادة ما عجبنيش، فرن السعادة ما عجبنيش للقاطوات. نكمل الحبة تاعي كامل بهذه الطريقة. تحبوا تخلوهم يزيدوا يريحوا في فريجيدير، تحبوا تدخلوهم direct لل four يطيبوا. انا دخلتهم ال four كما قلت لكم، اني déjà شعلتها. نثقبهم مليح بالفرشيطه وندخلهم يطيبوا على 170 درجه. كي يتحمروا لي من الفوق من التحت نشعل لهم من الفوق ونخرجهم. شوفوا انا كيفاش حمرتهم لي من جهة ومن جهة خلاتهم، ما عجبتنيش كاع في الطياب تاعها. المهم اللي تحب تخلي ترجع لونهم احمر وشباب، تجيب la crème fraîche، تجيب حبه صفار بيض وتدهنهم وتعاود ترجعهم لل four باش يدو داك اللون الشباب. هنا la crème تاعنا بعد ما بردت كما راكم تشوفوا راني نطلع فيها ماشي نطلعها، نبردها شوية هكا، نخففها بال batteur ونعمر les tartelettes تاوعي. هذه الحشوه الاولى اللي نعمرو بها، الكريمة الاولى اللي نعمرو بها les tartelettes تاوعي، ماهيش جارية، هذاك هو تجي من بعد تحكم روحها تجي هايلة. هنا الكميات نتوما تحكموا فيها، تحبوا ديروا بزاف تحبوا ديروا قليل، كل واحد وش يحب. mais هاد الكريمة normalement قد قد مع جاتني قد قد مع العجينة. الحبات اللي درتهم لهنايا بعد ما تبقى لي هاد شوية من la crème، نجيب la crème chantilly، poudre chantilly، 150 غرام crème pâtissière مع 50 غرام poudre chantilly. هنايا كيما راكم تشوفوا اللون تاعها تبدل كي ولا شباب بزاف. La crème pâtissière الا ما جاتكش 150 غرام عادي عادي، تزيدي la crème، تزيدي ال poudre chantilly، طلعيها مع ياغورت تاع فرامبواز ولا، وتجيك عادي، تجيك بزاف هايلة. هذه هي البنات. نديكوريو الحبة تاعنا تاع les tartelettes وراهم واجدين. شوفوا شحال شابين، كريمة، واحد الكريمة بزاف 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 بنينه. صدقوني كي تجربوها راح تعجبكم بزاف وتعجب كامل اللي يذوقها ويسقسوكم على الوصفة ويطلبوها منكم، بزاف هايلة. وهذه هي الوصفة تاع المحلات، ان شاء الله تعجبكم وتطبقوها، واللي تطبقها ما تنساش تبعث لي فيديو هادو وقناتي للناس اللي يحوسوا على الوصفات الشابين. ان شاء الله نتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله. سلام.